ضحايا، سرور وفراح، قصور وسرايا، شموع ضوايا، عيون بكايا، فيها هموم وجراح. دنيا رواية، قصة وحكاية، جاني وضحايا، سرور وفراح، قصور وسرايا، شموع ضوايا، عيون بكايا، فيها هموم وجراح. القلوب قسات، العيون الدمعات، يطعنك بالطعنات ويبكوا معاك في القراح. للحب غلطات، يطهروا مع لوقات، ما ينفقوا دمعات، فيها الوقفة تراح. القلوب قسات، العيون الدمعات، يطعنوك بالطعنات ويبكوا معاك في القراح. للحب غلطات، يتدهروا مع لوقات، ما ينفقوا دمعات، إيدا الوقفة الحب سلاح، الصبر مفتاح، عمة الأفراح، صفا سر النجاح، والقلب ارتاح. شعارنا السماء، الهم انزاح بفضل الله انا قلت لك السيد اللي ضربني راني ما نعرفوش. علاش راك تسقسي على خدمتي؟ عندي عملو، عندي مدة واحد قال لي لو كان تعمل عملية جراحية ترجع تشوف. نهار اللي تصيبي راجل يسترك ويستر هذا الطفل. جوزي مرحبا بك. راكي شابة ماما. خلاص كملتي les vacances ديالك؟ شوف يوسف، انت كش ما راك داير ومخبي عليا. كي تبكي يما. راني حابة نعيش معاك. ندبر عليك دبارة شابة تزوجي بيه وتهني. دوك مادام راكي ساكتة راكي قابلة. أنا راني مسافر. خير امير، واش بيك تهضر معايا هكذا؟ عباك بلي ما نحبش نسمع حكاية عزيز هذه خلاص. عزيز تقدر تفهمني على هاد الخدمة اللي تشدك كاع الليل؟ سقسيتك وندمت، لو كان غير ما هضرتش معاك. يا اخي عباك بلي نورهان تعجبني بزاف. صباح الخير. واش هو يدير هذا هنا؟ ما راحش مع رفيق، هذا وين كان معايا برا. ريحتي شوية؟ لاباس. البارح حسيت بك ما رقدتيش. دوك يزول عليا الحال. لا لا، شوفي نروح نجيب لك الطبيب ونجي. لا لا طبيب، لا لا، نزيدو نصبرو شوية بالك يحبس السطر. معليش، شوفي مالا الا زاد عليك الحال زقيلي، راني انا لتحت عندي شوية خدمة، ياك؟ معليش يا صافي. دخلي. لاباس عليك مدام؟ قعدي فضيلة قعدي. مواس يقطعوا لي في كل شيء يا فضيلة. دوك يروح عليك السطر مدام. تعيشي بصح ما تقوليش الجمال، ما تقولي والو الجمال، ما رانيش حابة نقلقو. ما يكون الا خاطرك. نقول لك حاجة، نروح ندير لك شوية tisane بالك يروح لك سطر. ديري واش تحبي، يحبس برا تعيشي فضيلة اختي. صبري مدام دوك نجي. درك واش راح نقول له؟ أنا على بالي راني نخلص، بصح هو كيفاش راح نفهمو؟ لازم l'opération، بصح جمال ما على بالوش. هذا كاع على جال كيما هذا كاع على جالك الربيع. أنا جيعان، نروح نتعشى؟ ايوا دوك نوجد حاجة لا لا، نروح نتعشى أنا وياك برا في ال restaurant. هيا واش دير رايك؟ سمية، واش راكي ديري هنا؟ ماني ندير والو. كي نهضر معاك واجبيني، واش دناك الحوايج يما؟ يجي هذا وشنو هذا؟ صالح، يعطيك الصحة يا صالح، رجعتوا تدخلوا الشمرة. واش بيكم؟ واش دخلكم الشمرة تاعي؟ هكذا رحت زوج دقايق عند الجارة، رجعتوا تحوسوا دوكا في الكوانات. يعطيكم الصحة. ودي ما عرفنا نفهمك. ما تجيبيش حتى حس برا. هذه هي تربيتي لكم، هذه هي اخرتها ستيتي. هكذاك صالح، انا ربيتك على هذا الشيء. برا عليا. ماما استني نفهمك. خلاص قلت لك، انت وخوك برا عليا، برا قلت لك برا. يا عزيز، ما راكش كاع مليح، راك رايح تطرطق. وش بيك؟ احكي لي احكي لي. كرهت، عييت، وانت ماكش كاره. انا علاش نكره؟ راني عايش la belle vie، الدراهم تمتع بيهم، وانت راك تذهب الدراهم اللي تريسكي على جالهم. لا لا لا، شفت كيفاه؟ ماشي كيف كيف. انا راني نحب نزوج بالطفله اللي نحبها اياد. قول لي هكذا على حسب الشوفه وال moral اللي راهو طايح. هي على بالك مش عارف اللي تحبني ولا راهي معايا رجال دراهمي ولا فهمت انايا ولا واش. كمل على حبست ولا ما تحبكش. ها اللي جا بيني وبينها امير. امير، امير علاش راك دايرو في راسك وتقلق في روحك؟ ياك المهم الطفلة. عمباك اياد كي تكون معايا نكون فرحان، نكون هايل. هي غير تبعد عليا نولي كاع ماشي مليح، surtout كي نشوفهم كيف كيف. كيف كيف؟ اسمح لي، هادي c'est grave. على بالك الطفلة هادي تخرج معاك ولا معاه؟ ما تقوليش معاه اياد، هذا الكلمة ما زدتش نسمعها. هو على بالو بلي نحبها، داير فيا سكار، حب يشعل النار في قلبي، وراهي شاعله اياد. راني فهمت. قول لي عزيز، هذا امير عنده اختو؟ بالك واش بيك اليوم؟ ما راكش مليح، كش ما كاين؟ ما بيا والو. اما علاش راك ساكت؟ بالك فارس، من داك نحس روحي نبحر، حتى واحد ما يحس بيا. تحب وحده؟ نعم، عقلك راح بعيد. ما رانيش فاهمك كاع، راك تبالي شوية bizarre. هي في الحق كل نهار ونهارو، بصح ما راكش غلط، كاينه وحده. شفت، عندي الحق، نقصي مجرب. لا لا، ماشي كيما راك فاهمها انت، وزيد راك مجرب، صافي جزت عليها قبل. هي تقدر تقول بصح خدمتي ما عجبتهاش. شنو الخدمة؟ يعني واحد ماهوش واجد، لازم واحد يكون روحه، تعرف. اسمح لي دقيقة. وي سمية، يما مليحة؟ خلاص دوك شوية ونجي. خلاص صحة، ما هي صح. غير خير، كش ما كاين؟ عندك مشكل؟ ما كاين والو، هيا نروح. خلاص روح خلصهم ونروح. أو لا لا، انت اللي عرضتني، خلصهم انت. على بالك بلي راني زعفان عليك. كيفاش تروحي البارح البيرو مكفوفين بلا ما تقولي لي؟ انا هذه طبيعتي، نحب ديما نتكل على روحي. بصح سجيدين خلوني يد واحدة. ايه لو كان نتكل على الناس يجي النهار ويعياو مني. هذا رايك صح. قولي لي واش راهو عمي محمد؟ بابا مسكين كي يروح له السطر تاع صدره ويرقد كطفل صغير. تهلاي فيه. حقا انت عندك بزاف ما حكيتليش على الكتاب تاعك، وين راك واصل معاه؟ راني معاه. هاي تصبح بخير، سلام. بون. صلاح. ما مازال ما رقدتيش؟ كيفاش حبيتني نرقد وانت ما كانشك؟ اسمح لي. نالي يما. لا لا غلطت معك. ما غلطتي ما والو، ممكن تزعفي عليا ولا تضربيني، علاش انا نقدر نرفد راسي قدامك؟ ما لو عايش تخد حتى لدرك. داق خاطري رحت درت شوية. يما ما كاش مخبي عليا حاجة. مخبي عليك؟ واش حبيتني نخبي عليك؟ ما كان حتى حاجة. خلاص خلاص يما. حقا تعشيت؟ مانيش جيعان. انا راني جيعانه. هيا نروحو نتعشاو كيف كيف. هيا خلاص يما. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير، واش راك؟ الحمد لله. ريحتي شوية؟ ريحت الحمد لله. الحمد لله. وريت رنشوف. الله يبارك. كيفاش نشوفها؟ علاش تديها لي؟ يا اخي على بالك راهي ضعيفة بزاف ولازم نديها يشوفها الطبيب. انا جبتها لك تشوفيها برك. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. العقل عليها. ما تخمميش، ما تقلقيش روحك بنتي، انا نجيبها لك. أنا نخليك تريحي. راني نشوف بزاف تصاور سمير في هذا الالبوم. ايه بصح وليد اختك يتيم مسكين. حقا ما حكيتلكش على رفيق. واش بيه؟ البارح كنت مكونيكتي في l'ordinateur تاعو، وصلوا message من عند وحده. وشكون هادي؟ حسب ما فهمت وحده من l'étranger. كمل. رفيق راه ناوي يبيع الارض تاعهم. الارض ديالو يدير فيها واش يحب. ايه بصح في ال message راهم متفاهمين يبيعوا الارض ويشروا restaurant. واش راك حابنا نديرو؟ نخليوه يبيعها. نقول لك انا العشيه نسي نعرف منو واش راه يخمم، هكذا نقنعوه باش ما يبيعش الارض. وحده ما يعرفها ما يعرف سيرتها، يدير فيها الثقه. الحكايه ما دخلتليش في راسي. وين راك رايح؟ خارج نتمشى شويه ونجي. خارج؟ كيفاش الجرح تاعك مازال ما براش مليح وانت تخرج؟ يا ربي يهديك، هذا جرح هذا واش بيك يا؟ نخرج نتمشى شويه كيما قال الطبيب، قلقت من القعده نتاع الدار. ايوا صح كيما قال لك الطبيب تخرج، بصح لا ما تصبر شويه حتى يجي جلال وتخرج معاه. لا لا لا، نخرج نتمشى شويه وما نطولش ونجي ان شاء الله. ان شاء الله. صباح الخير عمي طيب. صباح الخير صالح. حاب نهضر معاك شويه. إيه معليش، روح كمل الخدمه اللي في يدكم بعد نهضر. لا لا، حاب نهضر معاك دوك. هيا هضر، واش كاين؟ شوف عمي طيب، انا راني مرتاح عندك هنايا، بصح من نهار وليت بعتني نخدم لبرا عدت مقلق. يا اخي راك تخلص وبزياده ولا لا؟ لا justement الزياده هذه هي اللي جابتني لعندك، ومن نهار وليت بعتني نخدم عند صاحبك هذاك حميد ماهوش عاجبني الحال. راك تخدم، وين تكون الخدمه تخدم. وانا ما نزيدش نروح نخدم عنده. كيفاه؟ انا اللي نديسيدي ماكش انت، ما تنساش بلي راك خدام عندي، فهمت؟ إما من هاد الدقيقة مانيش خدام عندك، وتبقى على خير. صالح صالح، روح روح ما تقلقش. شوف روح ريح مع روحك وخمم مليح، وما تنساش هذا الكراج راه مفتوح ليك في اي وقت، فهمت؟ ايه دارت الدنيا وليت نحلل في واحد كيما انت. مازلت مسحقك برك. مساء الخير اختي باهيه، واش راكي؟ مساء الخير. على حسب ما راني نشوف راك الحمد لله. الله يسلمك، يعطيك الصحه، الله يبارك فيك. اسمح لي ما قدرتش نجي لك نطلع عليك، كنت معوله نجي نطلع عليك في السبيطار بصح الله غالب. وانا ثاني ما لمتكش اختي باهيه، انا جيت نطلع على وليد الربيع، عندي مده ما شفتوش. واش راهو؟ راهو لاباس، المهم ماشي هو اللي ضربك. اختي باهيه على بالي بلي مش هو اللي ضربني، واني صرحت للشرطه وقلت لهم مش هو اللي ضربني، اللي ضربني واحد اخر. المهم الحق بان. الحمد لله. الربع يبقى وليدي، وحنا نبقاو جيران كيما البارح كيما اليوم، وشي اللي تحتاجوه راني هنايا. المهم الحمد لله اللي خرجت سلامات. الله يسلمك اختي باهيه، انا نروح تسمحي لي. مشي بسلامه. بقاي على خير. في امان الله. اخا ما تحرقناش بنات حومه. نعرفهمش. يا ودي خوها صاحبي اسكت يا l'artiste ما تقول. وهذه لا حاطه بنت حومتك تعرفها؟ هادي ما راطوهاش يا l'artiste. Bonjour mademoiselle. هيا. واش تحق؟ واش عندك؟ ما تخافيش، ما تخافيش. راحين عندنا، ما تخافيش. فيك هادشي ما تشوفيش وما قيمتيناش، صافي كون جيتي تشوفي مع بايش وشنو. انا الزار جيت راجل كذاب. تا العمى زعما الخل خلينا منها. قارية عليك. كيفاش؟ عيطيلو عيطيلو، قلقتيني على بالك. Oui صلاح، ça va؟ كش ما بيها الطوموبيل ديالك؟ لا لا ما بها والو، لا لا غير باش نشوف الا بابا جاك للكراج باش يخلصك، ياك la dernière fois ما خلصتش. لا لا والله ما نديهم. خلاص لو كان نعرف هكذا والله مازال نجيب لك la voiture. Déjà طوموبيلتك والفتني، غير انا اللي نعرف لها. صالح. خلاص صلاح انا نخليك، اي تسلم عليك اميره. وعلاش دخلت درك؟ ما كاش الخدمة في الكراج، هذا ما كان. Sûr يا اخي ما كان حتى حاجة، ولا كان كاين حاجة قول لي راني هنا. يما تحبي نديك الكراج تشوفي بعينك؟ خلاص امنتك، ريح روحك ريح. لا لا يما لازم نروح، فارس هو يستنى فيا. عرضو يجي يفطر معانا وشي خير. على بالك بلي فارس يحشم شوية، بصح معليش انا نقول له، وانتي ما تعبيش روحك بزاف، ريحي يما كي مريضه. على خير يما. يا بنتي مرجص، وش بيكي تمرضي في روحك هكذا؟ هذا هو المجتمع نتاعنا، سعفي الأحوال، اللي يجوز على كلمة جاز على روح. خذي رأيي بنتي، سعفي. وين رايحة؟ أنا نهضر معاك وين رايحة؟ ماشي حنطول، أنا رايحة غير هنا. اسمعي وقيلا أنت ما تنضاريش. ولا حسب ما كاش اللي يحكم فيك. غير تخرجي من الدار تلقاي غردك باش تخرجي. ما دير والو في بالك، انا رايحة عند اختي لويزا. غنية، غنية ما تخرجيش، غنية، غنية ما تخرجيش، ما تخرجيش، غنية، غنية، غنية ما تخرجيش، ما تخرجيش، غنية ما تخرجيش، ما تخرجيش، غنية، غنية، غنية ما تخرجيش. هاتي انا فهمت. جلال اهضر معها وليدي جلال، ملي رجعنا وهي هكذا ما بغات تاكل، ما بغات تشرب، ما بغات تهضر، تبكمت كامل. ما تقلقش روحك عمي محمد، رجعت بنتك وتعرفها، دوك يزل عليها الحال وتولي كما كانت. أنا نروح. اسمح لنا وليدي. وش بيك مهموم جلال؟ ما بيا والو. يوسف ما جاش معاكم راهو لاباس؟ راه مسافر عمي موسى. اسمحوا لي نروح نرتاح شوف في بيتي. استناني نعاونك بابا. يعطيكم الصحة وكثر خيركم. معايا عماد نحتاج كل يدير روح. صح. خويا موسى راه يبان مليح. ها الحمد لله برك، والله غير سلك لها على شعرها برك. الحمد لله على سلامته. الحمد لله. لبنى بنتي. نعم. خير عمي موسى. غير الخير ان شاء الله. وليدي قفل باب قفل. يوسف ما على بالكش وين راه؟ لا ما على باليش. واحد ما على بالو صح؟ ايه صح. شوف يا وليدي، انا كي قلت للشرطة اللي ضربني ما نعرفوش راني ما نعرفوش صح. قضية وما فيها، شفت واحد السيد هز موس ويهدد في يوسف، تدخلت والباقي راكم تعرفوه. يا ربي حشمنا هذا حشمنا. تهدن بالعقل، ما لازمش يماك تسمع. الشيء اللي مقلقني هو الكلام اللي سمعته. السيد اللي كان هز موس قال لي يوسف la drogue بعتها والدراهم صرفتها. وشنو؟ خويا يوسف يبيع la drogue؟ انا شكيت باللي راك تخبي عليه، بصح ما رانيش مأمن وسمعت. المهم اذا كان اتصل بي قولوا يجي باش نقدروا نعاونوه، ولا كان تحتم الامر نسلموه للشرطة ولا نسلموه في مصلحته يا وليدي. علاه يا يوسف علاه؟ تدنا الحرام. حرام فيها الحبس ومن حتى بنموت. راك تشوف وش صرا لينا دوك. وين دار عقله هذا؟ وين؟ وهنا في الحومه. على بها كنت نشوفو قاعد مع هذوك les gens. ها يبيع لهم. باش يبيع لهم. المشكل درك وين راه؟ المهم يا وليدي اذا كان عيط لك واتصل بك قولوا القضية راهي فرات وما كان حتى مشكل، والشرطة اللي درتها ضد مجهول وهذا ما كان، وانت تهلا في قرايتك، ما لازمش هذا المشكل يهضر عليك، فهمتني؟